طريقة البانكيك جدا سهلة وبسيطة. أول شيء نحتاج إلى وعاء بهالشكل هذا، راح نخلي عليه أول بيضة، تمام عيني؟ كلها راح نخلطهن بهالترتيب، نضيف عليه ملعقة سكر، نسده، نخضه كلش زين، فصار بهالترتيب هذا وبهالشكل. راح نضيف عليه زيت تقريبا ملعقتين أكل، راح نضيف عليه كوب واحد من الطحين، ظرف baking powder وظرف فانيلا، وما ننسى ملح. وهنا عندنا نص كوب او كوب الا ربع من الحليب حسب الاحتياج والاضافة. طبعا الطاوه نمسحها بالزيت، okay، نمسحها ما نخلي بيها الزيت. بعد ما صار بالترتيب هذا ما نخلي شكل البانكيك يكون كلش هواية كبير. اذا شفتوها سائله عندكم اياها كلش هواية، ضيفوا لها شوية طحين وخضوها زين. بعدها من بدت هاي الفقاعات يعني دلالة انه العجينة ناجحة عندكم 100%، okay. وبعدها هنا رتبناها، تتخلونها ويا الفواكه، تتخلونها ساده. راح نضيف عليها الشوكولاتة البيضاء، تذوبونها بالمايكرويف او بحمام مائي. وبعدين هنا راح نضيف عليها الشوكولاتة السوداء، هم تذوبونها بالمايكرويف او بحمام مائي. فسامكم الف عافية، لا تنسون ال like والاشتراك.